السلام عليكم متتبعات ديالي الزوينين، متتبعات عالم ليلى للخياطه. نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير، ونتمنى الفيديوهات اللي تنجيب لكم كاملين يكونوا كينالوا الاعجاب ديالكم. وما تنساوليش في التعاليق قولوا لي واش الفيديوهات كيعجبوكم او لا ما تيعجبوكمش، الموديلات اللي تنجيب لكم واش يعجبوكم او لا لا، باش انني نحاول انني ندير بالنصائح ديالكم ونزيد القدام. يعني كيف ما كتعرفوا يعني مزيان يكون عندي بزاف ديال الاراء، ومزيان ان الانسان يعني يقول لي شنو كاين باش نفهم ونزيد نطور في القناة ديالي اللي هي ديالكم النيت، نطور فيها اكثر واكثر ونجيب لكم موديلات اللي هما يكونوا احسن. واي حاجة ما عجباتكمش خليوها ليا في commentaire، حاجة زينة حاجة ما زويناش، المهم لي هذا كله قولوها ليا. المهم نبداو على بركة الله ونشوفوا الموديلات اللي جبنا اليوم. كاين عندنا كيف ما كتشوفوا هنايا هذا القفطان هذا يعني زراق منبت، صراحة رائع راقي. كاينين موديلات زوينين، بقاو معايا الفيديو حتى الاخر. كاين جلالب وكاين حتى قفاطن وكاين تكاشط. بقاو هذا الفيديو هذا غادي انا متاكدة غادي ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا لي عاوتاني هنايا هاد الجليبه هادي في هاد اللوين هذا منبته، حتى هي منبته في القب، عندها تنبات في القب وفي الكمام. شوفوا الكمام عامرين يعني فيها عده الوان. كاين هاد اللوين عاوتاني هذا حتى هوايا، شوفوا الطوق وشوفوا الكمام وحتى القب. كاين هذا القميص هذا بالنسبة للعشاق ديال الراندا حتى هو هنا بغيت نحط لكم هذا على حسب انه التنبات هذا مخدوم من السطوق، مخدوم بالراندا يعني بالعقيق. كيف ما كتشوفوا نص الدورة ديال جلابه، يا ربي سمحوا لي عقلت قلت لكم قفطان بقاوت لي محطة هنا القفطان وجلابه. هذه جلابه كيف ما كتشوفوا انها مخدومة في الكمام و deux pièces، يعني فيها القميص وفيها الجلابه مخدومة في اللون ديال القميص هو اللي داخل في الخدمة. شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين بالخدمة ديال المعلم، ونص الطوق خفيف يعني فيها غير ديك العقيدات غير في نص الطوق ماشي هابطين حتى لتحت. وكاين شوفوا لي عاوتاني هذا اللوين هذا حتى هو غزال تيحمق. هذه جليبه خفيفة صراحة، شوفوا فيها الخدمة هنايا غير في الجهة ديال الطوق والكتف، يعني جاية خفيفة ما ثقيلة شي بزاف، يعني بالنسبة للناس اللي ما كيبغوش يتقلوا ما كيبغوش تقل في الخدمة. هذا ديال هاد اللون هذا يعني الناس عشاق اللون الاحمر كيف ما كتشوفوا نتوما مخدومة هذه بالصم وبداك الخدمة ديال المعلم. كاينين الناس اللي كيبغيو يخدموا الخدمة ديال المعلم، كاينين عده اشكال بالخدمة ديال المعلم. شوفوا لي عاوتاني هذه تاع هاد اللوين هذا خفيف وراه جليبه خفيفة وراقيه، يعني كيف ما كتشوفوا ان مخدوم عندها الخدمة في الكمام وعندها الخدمة في نص الطوق. وهذا الموديل اللي بديت لكم به وليت انني بغيت نحط لكم هنا لحقاش عجبوني هاد القفيطنات الصراحة، ومع حطيت لكم في الاول بغيت هنا باش نهضر عليه. هنا قفيطنات راقيين ورائعين الصراحة للمناسبات زوينين كيف ما كتشوفوا. هذا اللوين هذا الصراحة عجبني، هذا اللون عجبني. كاينين داك الكحل وكاين اللون اللي داز قبل منه، كاين هذا الازرق، يعني لوينات صراحة زوينين وللمناسبات كيف ما قلت هكا كيت بلا حزام. كاين اللي بغات دير له الحزام انها دير له طويل ودير له شي مضيمه ولا شي حاجة. وشوفوا هذا اللوين هذا منبت غزال، هذا القفيطين هذا تيحمق، منبت من الكمام ومنبت من الطوق وكيف ما كتشوفوا والهبطه ومخدوم حتى من الظهر ديالو كيف ما كتشوفوها نتوما. وعندنا هذه جلابه كيف ما كتشوفوها deux pièces، هي في الموف، القميص في الموف وجلابه فيها الموف وفيها البيض، يعني جاي راقي حتى هو جاي زوين. فيها بغيتي انها تطويها هكايا بحال هذا الشكل هذا، تبيني القميص من التحت تطويها، بغيتي انك تطلقيها مع بليغة وهذا كتجي صراحة شي حاجة اللي هي راقية وزوينه. شوفوا عاوتاني هاد الجليبه هذه بالبليغه ديالها كيف ما كتشوفوها نتومايا، يعني اللوينات غزالين، البليغة حتى هي غزاله، يعني حيت جلابه داخلين فيها اللوينات حتى البلغه داخلين فيها اللوينات، يعني بالنسبة للناس اللي كيبغيو هكا شي حاجة فيها اللوان. شوفوا لي هذه يعني هاد الجلابه البيضاء داخل فيها هذا اللون هذه الاخضر الصراحة وتاها جاها غزال حتى هي زوينة، جليبه راقية، يعني نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. وكيف ما كتشوفوا عاوتاني هذا اللوين هذا حتى هو الجليبه هذه حتى هي غزاله. المهم موديلات كاملين صراحة اللي جبت اليوم انا عجبوني، هادشي علاش بغيت نشارك معكم ون partager معكم هاد الموديلات هادو. شوفوا لي عاوتاني هادي كاين اللي كيبغي جلابه هكا قصيرة، بغيتي ديرها قصيرة بغيتي ديرها طويلة، هذه جاية جليبه واخا هكا كرويميه واخا فيها الطرز وفيها كذا، ولكن جاية راقية وجاية زوينة والتويب خفيف وما ثقيلش. كتبقى لينا هذا الموديل هذا كيف ما قلت لكم عشاق اللون الاحمر. هذا الفيديو اغلبية فيه اللون الاحمر، يعني زوينين وراقيين. وشوفوا هذا الموديل هذا، هذا الموف هذا مع البليغة ديالو كما كتشوفوا نتوما صراحة زوينين غزالين موديلات. ما كاينش غير هذا الموديل هذا، فيه بزاف ديال الموديلات. هذا الشكل هذا فيه بزاف ديال الالوان وفيه بزاف ديال الموديلات. وشوفوا لي هنا عاوتاني الموزونه والتنبات، العقيق والموزونه، والبليغه حتى هي فيها الموزونه وفيها العقيق. كما كتشوفوا صراحة جاية جلابه منبته، جاية غزاله. هذه اللي شفتوا في الاول اللي فيها الصم، مخدومة بالصم ومخدومه بالعقيدات وهذا، ومخدومه حتى بالخدمة نتاع المعلم في الكميمات كيف ما كتشوفوا، ومخدومه في الطوق. عندنا هاد التكشيطه يا لاله مولاتي، منين جاك القفطان؟ منين جاك؟ جاني من الرباط ياك انت. هادي راه كتغني ديك الاغنية، منين لاله منين جاك القفطان؟ منين جاك؟ جاني من الرباط، جاني من الرباط. المهم هادي تكشيطه واحدة اخرى عاوتاني في هاد اللوين هذا، صراحة هي زوينة. كاع التكشيطه المغربية كما تنقول لكم دائما ما كتجي غير مع المراة المغربية، صراحة شي حاجة اللي هي همويه، شي حاجة اللي هي زوينة وراقيه. هانتوما يعني صراحة خفيفة هذيك التكشيطه غزاله. وتا هاد القفيطين هذا صراحة قفطان مغربي اصيل 100%، واللي لابسه مغربية 100% كيف ما كتشوفوا هانتوما، يعني راقي وخفيف والنخوه ملكية كيف ما تنقولوا. كتبقى هاد الجلابه هادي يعني دائما كن partager معكم هاد التشكيلات هادو ديال هاد الجليبات هادو. انا هادو كنبغيهم مثلا للدوام كيف ما تنقولوا، هكا الصخرة نكون خارجه هكايا مع وليداتي اولا شي حاجة، كنبغي بحال هاد التشكيلات هكا تيكونوا خفافين ما تقالين شي بزاف، فيهمش مثلا الطرز بزاف اولا النبات اولا، كيكونوا خفافين. شوفوا عاوتاني هاد القفيطين هذا صراحة منبت حتى هو وراقي. المهم الموديلات كاملين غادي يعجبوكم، ما تنساوش ت partager، ديروا ال like واشتراك وال partage مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء باش يوصلكم اي جديد فضلا وليس امرا. وشوفوا لي هاد التكشيطه هذه. والمهم الفيديو ديالنا غادي يسالي هنايا، وما تنساونيش بالتعليق ديالكم الزوينة، والى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.